السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. كما راكم تشوفوا اليوم الجولة تاعنا في هذا المحل يبيع ملابس النساء. بزاف اللي طلبوا مني هذه الجولة راهم قابل هذا البناء اللي راهم يخدموا فيه. اسم المحل برادو مودا، صاحب المحل اسمه بلال، هكذا باش تعرفوه. راهو جاي في طريق ال marché. هاد المحل يبيع سراول، روبات، حجاب، les manteaux، كيما راكم تشوفوا سراول جين، يبيع les liquettes، les sweats، les doudounes، يعني هادو كامل عنده تلقاوهم في المحل. ان شاء الله تعجبكم الجولة تاع اليوم. ما تنساوش دعمي ب j'aime والاشتراك في القناة لاول مرة تزور قناتي، وتبارطاجوا هاد la vidéo لكامل حبابكم واصدقائكم. راح نعطيكم الاسعار. كاين هاد les liquettes اللي راكم تشوفوا فيهم، هاد ال vert، ال noir، ال beige، ال rose، هادو كامل داروا 140 الف بلا سبته، ما فيهمش السبته. واللي الفوق داروا 220 الف بالسبته. السبات يتباعوا وحدهم يديروا 50 الف، من بعد راح تشوفوهم معايا. كاين هادوك les sweats اللي الفوق هادوك داروا 120 الف. Les doudounes داروا 550 الف، راهم promotion، كانوا يديروا 650 الف. هادو les sweats داروا 120 الف. هاد les liquettes داروا 220 الف، فيهم les couleurs كما راكم تشوفوا، standard ما فيهمش les tailles، هما يجوا standard. كاين هاد ال gilet ال beige دار 220 الف. وهاد ال gilet اللي قدامه دار 120 الف، فيه ال marron وفيه الباج وفيه ال vert. وهذه دارت 220 الف، فيها ال marron وال rose. كما راكم تشوفوا ال marron وال rose. هاد ال gilet دار 290 بالسبته تاعو. هادو les couleurs اللي فيها، هذا كيف كيف 290 الف. هاد les jupes داروا 120 الف. كاين des jupes هكذا، وكاين des pantalons كيف كيف القماش، فيهم les jupes وفيهم les pantalons كما راكم تشوفوا 120 الف. فيهم les couleurs. هادو كيف كيف 120 الف. هادو التريكوات داروا 100 الف كامل les modèles، كاين les cols roulés وكاين لي لالا، داروا كامل 100 الف وفيهم les couleurs. والموديل هذا، هاد ثلاثة هادو داروا 200 الف. هاد التريكوات طوال col roulé داروا 250 طوال، القصار عفوا 250، وهاد الطوال داروا 150. الموديل هذا، هاد ال marron 280، فيه les couleurs، فيه يعني marron foncé، فيه ال noir، فيه ال bleu. وهذا ال noir اللي قدامه دار 250 الف، كيف كيف فيه les couleurs. كاين هاد الموديل، هاد la robe دارت 250,000، فيها les couleurs هادو هما. وال gilet هذا وحدو دار 170,000. هادو هما les couleurs لي فيه. هاد la robe وحدها دارت 200,000، فيها هاد les couleurs ال gris، beige. وكاين هاد la robe بال gilet 340,000 بالسبته، 340. gilet وحدو 170، la robe وحدها 200,000. وهاد les modèles la robe بال gilet 340,000 بالسبته تاعهم. هادو هما les couleurs اللي فيهم. هاد الموديل دار 250,000 ال gris، وال noir اللي قدامه 220,000. هاد les liquettes هادو دارو 290,000، هادو كامل. liquette ال beige بال noir دارت 120,000، والباج اللي قدامها دارت 160,000 بال cordon. Les vestes لي الفوق ال noir دارت 350 وال marron دارت 450. Les sweats لي الفوق داروا 120,000، و les doudounes هادو 550 عفوا، اللي شفناهم كما شفنا ال noir في بداية la vidéo 550 راهم promotion، كانوا يديروا 650,000. هاد les liquettes اللي قدامهم داروا 150,000. Les sweats اللي راهم قدام les liquettes داروا 120,000، كنا شفناهم. هاد liquette دارت 120,000، هادي دارت 750,000، بقات وحده برك 750,000. هاد الجيلي 160,000. هادي دارت 550,000. هاد les liquettes دارو 120,000، فيهم les couleurs. كما راكم تشوفوا هادي كيف كيف، هادو les modèles كامل دارو 120,000، هادو كامل 120,000 فيهم les couleurs. و les modèles تاع سراول كاين تاع الجين 180,000، وكاين الجينز 190,000. راح تلقاوهم في اخر la vidéo هذه. راح نخليكم مع التكمله، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا في احسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت قبول؟ أيدتني ورحمتني وسترتني كرما، فأنت لمن رجاك كفيل. وعصيت ثم رأيت عفوك واسعا، وعلي سترك دائما مسبول. فلك المحامد والممادح في الثناء، يا من هو المقصود والمسؤول. يا من هو المقصود والمسؤول. يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت قبول؟ أيدتني ورحمتني وسترتني كرما، فأنت لمن رجاك كفيل. وعصيت ثم رأيت عفوك واسعا، وعلي سترك دائما مسبول. فلك المحامد والممادح في الثناء، يا من هو المقصود والمسؤول. يا من هو المقصود والمسؤول.